اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شايفين الكاسات؟ كاسات الكنافة بالفراولة، شايفين الجمال؟ حاجة كده تحفة. شايفين شكلها؟ بسم الله ما شاء الله. كده عملناها في كاسات وممكن تعمليها كمان في الكوبايات لو عندك أطفال. شايفين شكلها؟ بسم الله ما شاء الله. عملنا قبل كده الكنافة بالمانجا، النهاردة هنعملها بالفراولة. شايفين شكلها؟ بجد طعمها تحفة. لو جربتيها ان شاء الله هتعمليها على طول. حاجة كده من الآخر. طريقتها سهلة وبسيطة ومكوناتها موجودة عندك في البيت. عملنا كمية حلوة هنا بربع كيلو من الكنافة. تعالوا شوفوا مقاديرنا. أنا معايا هنا حوالي ربع كيلو من الكنافة. ده طبعا متفرز، كان عندي في الفريزر، وكان عندي كمان فراولة متفرزة في الفريزر. طبعا طلعتها من الفريزر نعمتها كده زي ما انتوا شايفين. وهنا فراولة، ده حوالي نص كيلو. معايا كمان حوالي كوباية من الكريم شانتيه. هناخد كده معلقتين سكر هنضيفهم على الكنافة. لو عندك سكر بودر ممكن تستبدليه بمكان السكر الحبيبات. هقلبهم كده كويس مع بعض، الكنافة مع السكر. انا كنت حاطة معلقتين زبدة كده يسيحوا على النار. هنزل بيهم كده على الكنافة. هقلبهم كلهم كده كويس مع بعض لحد ما الكنافة تشرب كل الزبدة. لو حابة تستبدليها بسمنة الموجودة عندي. هرجعها كده على الطاسة اللي سيحنا فيها الزبدة قبل كده. هناخدها بقى على البوتاجاز. حطيناها على البوتاجاز كده زي ما انت شايفة. هفضل اقلب فيها كده اول ما تحطها على البوتاجاز، يعني ما تسيبهاش وتمشي في اي مكان، لانها بتستوي بسرعة او تتحمر بسرعة، ما بتاخدش وقت يعني. طول ما انا واقفة بقلب فيها كده لحد لما تاخد اللون الذهبي معاه. هي بدأت تاخد اللون الذهبي زي ما انتوا شايفين. شايفين شكلها؟ هي كده خلاص خدت اللون الذهبي اللي احنا عايزينه. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. خلاص طفينا عليها. هنعمل بقى مع بعض الكريم شانتيه. ده حوالي كوباية من الكريم شانتيه. هنضيف عليها حوالي كوباية مية، وممكن تقللي في المية لو حابة الكريم شانتيه يكون تقيل معاكي. انا حطيت الكوباية لان انا مش عايزاه يبقى تقيل قوي، انا عايزاه يكون خفيف كده علشان الكنافة تشرب منه، ما يكونش طبقة تقيلة. هنضربه كده لحد لما يبتدي يتقل معايا.
هو بدأ يتقل كده زي ما انتوا شايفين. هنضيف بقى الفراولة. لو حابة تقللي الكمية تكتري براحتك انت. يعني اول ما بتحطي عشان المانجا متلجة تضربي بالراحة علشان ما تعملش معاكي كده على الرخام. هنزل بكمية حبة حبة، يعني مش بالكمية كلها. طبعا انا عملته كده، هو قوامه بيكون خفيف شوية كده. انت لو حابة تخليه تقيل براحتك انت. ممكن تقللي في المية وتقللي في كمية الفراولة. انا هنا معايا الطباق اللي هننزل كده فيها بالمانجا بالفراولة. هناخد شوية كده في الطبق، وهناخد من الكنافة، يعني طبقة كنافة وطبقة كريم شانتيه زي ما انتوا شايفين كده. هنحط كمان طبقة من الكريم شانتيه. نظبط الطبق. هو كده بياخد من طعم بعض، الكنافة مع الكريم شانتيه، طبقة كريم شانتيه تحت وطبقة كنافة، وكمان في الآخر كده طبقة كريم شانتيه. شايفين شكلها؟ طبعا الكنافة بتكون ناشفة شوية معاكي، فبتاخد من طعمها، طعمها بيكون تحفة. عملت كل الكمية اللي انتوا شايفينها دي، بسم الله ما شاء الله. شايفين؟ حاجة كده روعة وسهلة وبسيطة ومتاخدش منك وقت. اتمنى النهاردة يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتدوسوا لايك علشان بإذن الله يوصل لكم كل فيديوهاتي. شايفين شكلها؟ بسم الله ما شاء الله. تحفة. وطعمها بجد روعة. لو الكريم شانتيه خام معاكي بتضيفي معلقتين سكر. شايفين الشكل؟ بسم الله ما شاء الله. حاجة كده ما خدتش مننا وقت، وحاجة حلوة وسهلة وبسيطة. ربع كيلو عمل كمية حلوة من الطبق اللي انتوا شايفينها. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. اتمنى ان انتوا تجربوا الطريقة، واتمنى ان هي تعجبكم.